احكي لنا عن نقطة التحول، يعني ازاي طالب في فنون تطبيقية لأسطورة في الديزاين، يعني احكي لنا كده فين الكلايمكس او فين الناتشة زي ما بنقول يعني. بص، انا طول عمري كنت مستخبي، يعني في الفصل مستخبي، مع اصحابي مستخبي. كنت على طول انتروفيرت جامد جدا. سيم هير. وبعدين اول يوم دخلت كلية الفنون حصل عندي قنبلة تحول، لان دخلت جابوا موديل وانا برسم. يعني انا كنت ابويا خدني عيشني في حته قدام شركه اسمنت في حلوان. فانزل مدرستي في المعادي، ارجع لمكان عامل زي جنه، يعني حاجه شجر وبتاع وحاجه رهيبه جدا، لكن ما عنديش اي حد العب معاه ولا اي حاجه. فابتديت اتعامل مع خيالي بطريقه مش تقليديه. تعرف برنارد شو عامل كتاب اسمه أهمية الملل في تربية الأولاد. أهمية الملل. الملل is a very important component in bringing up children، لأنه بدون ملل مفيش خيال. صح. انت لما تقعد ولد قدام ايباد ولا تلفزيون انت بتحطمه، بالذات اطفال في سنه، عشان تسكتهم تعمل دي جريمه بتحد من انه يلعب بحاجه، يلعب بكوبايه، يلعب باي حاجه. يعني المهم، فاليوم اللي دخلت فانا برسم طول عمري لانه الملل خلاني ارسم. فاول يوم دخلت الجامعه فيه، انا طول عمري افريج ستودنت، يعني مثلا 75% كنت محافظ عليها، ابتدائيه اعداديه ثانوي ما بغيرهاش. ما بتطلعش قوي بس ما بتقعش. لا 75% ما بسقطش، بس هي 75%. مينيمم اكسبتبل. وبعدين اول يوم دخلت، اول مره احس بالتفوق العنيف الله. في حياتي. اول لما دخلت ارسم في مرسم وسط الناس اللي معايا في الجامعه، احساس التفوق ده رهيب. نقله. لاني لما ابتديت ارسم، طبعا رسمت الرسمه في النو تايم، خلصت قاعد، الناس ما اعرفهاش بقى، كل اللي قاعدين دول لا ما اعرفهمش، عيال اول مره اشوفهم في الجامعه، والناس صباح الخير لبعض حتى. وبعدين وقفت كده، قعدت الف حواليهم، فطلعت مني كلمه قليله الادب جدا بدون اي فلتر، وانا يعني رزين في كلامي، بس انا مش عارف ايه اللي طلع. ايه اللي جابكم هنا؟ عارف طريقه عادل امام بالظبط كده، هو الفطار فين؟ حاجه كده يعني. فقالوا لي ليه؟ قلت لهم انتوا عملتوا امتحان قدرات؟ قالوا لي ونجحتوا؟ يعني ودي بقى ابتدت الشخصيه احس بايه؟ بالنجوميه بقى. لا، بان انا عندي حاجه مختلفه. سوبر باور، قوه خارقه. ان انا عندي امكانيات. انت عارف الطفل في بطن امه هو ما بيحسش بذاته، لانه هو في سائل، هو ما يعرفش يعني ايه انا. ولما بيطلع من امه اول مره بيعرف انا لما اكسيدنتلي بيلمس نفسه. خبر ابيض. ابتدي يعرف محيطه، بيعرف انا. فانا كاني طفل واكتشفت في انك بطن امي وعايم في حاجه 75% فيري افريج. بس ايه اللي خلاك تخش فنون تطبيقيه؟ برسم. يو ستراك ذا رايت. انا كنت برسم كراريس زمايلي وهم بيلعبوا كوره، وانا كانوا بيركنوني، ما بعرفش العب كوره، فيركنوني اقعد انت، فاقعد اعمل المصري لما قلل يلعبش كوره برضه ده رهيب، ما عندوش يعني ما ينفعش. فين الدبل كيك؟ يعني ما فيش. فالمهم يعني بعد كده بقى ابتديت اكتشف انه لان الديزاين مش بس مهاره عضليه بصريه، انك انت بتقدر ترسم، اللي هو تقدر انك انت تو ابزورب تو انالايز، لانه الديزاينر غير الفنان التشكيلي.
التمرين التشكيلي بيشغل فص من المخ بس، لكن الديزاينر بيشغل فصين، الاناليتيكال والفيجرتيف والايماجينتيف. التخيل في فص والتحليل في فص. دي شغلانه البلاستيك سيرجن، المعماري، المصور. في شغلانات فيها تحليل وفيها فن وجمال، الاتنين مع بعض. انا بقى عندي مشكله رهيبه، وان انا ما بعرفش اديزاين، وما بعرفش اصمم، وما بعرفش ابريشيت ديزاين حلو. دي مشكله، فبضطر الجا للسعر لان ده بالنسبه لي الريفرنس الوحيد لان الحاجه كويسه او وحشه. فمراتي عشان ديزاينر تقعد تتريق عليا وتقول لي انت ذوقك وحش جدا، بس انا ما قدراتي يعني.